احنا لغايه دلوقتي بنتكلم على سنجل نيورون، فهنبتدي دلوقتي نشوف النيد لمالتيبل نيورونز ومالتيبل لايرز. تعالوا ناخد اكزامبل، والاكزامبل هو انه احنا اتفقنا انه السنجل نيورون بيعمل فانكشن ابروكسيميشن. تعالوا نتخيل انه الفانكشن في الحاله دي هي عباره عن الاند جيت او الاور جيت. الاند جيت والاور جيت التروث تيبل بتاعهم هو عباره عن زي ما احنا شايفين كده. في الاند لو الاثنين، لو اي واحد فيهم زيرو هيطلع زيرو، ولو اي ولو الاثنين 1 هيطلع 1، والاور العكس. في حاله الاند والاور هنلاقي انه لو بنعمل كلاسيفيكيشن بروبلم هنلاقي انه الديسيجن باوندري اللي احنا محتاجينه، احنا هنا بنتكلم على 2 dimensional problem لان احنا عندنا 2 inputs، فالديسيجن باوندري هو ستريت لاين. الستريت لاين كافي جدا ان هو يفصل ما بين التو كلاسز. التو كلاسز في حالتنا هنا هم 0 و1 لانه الاوتبوت بياخد يا 0 يا 1. طب لو غيرنا البروبلم وقلنا انه الفانكشن اللي انا محتاج اعمل لها ابروكسيميشن هي اكس اور. الاكس اور بتقول ايه؟ انه لو التو انبوتس زي بعض هيطلع 0، ولو في اي واحد فيهم ب1 او مختلفين عن بعض هيطلع 1. في الحاله دي لو جينا نبلوت الانبوت فيرسس الاوتبوت هنلاقي ايه؟ انه الاوتبوت المقابل الاخضر ما اقدرش افصله مع الاوتبوت الاصفر الا بتو ستريت لاينز او ان جنرال كيرف. يعني انا ممكن اعمل اليبس مثلا حوالين الاثنين الخضر دول، وبكده كل اللي جوه الاليبس بقى كلاس مثلا 1 واللي بره بقى كلاس 0 او العكس. وبالتالي سنجل ديسيجن باوندري ما عادش ينفع. طيب نحلها ازاي؟ هل معنى كده انه نيورال نتورك ما تعرفش حلها؟ لا، ما زالت تعرف، بس محتاج على الاقل 2 ديسيجن باوندريز. كل واحد، احنا اتفقنا السنجل نيورون بيقدر ان هو يابروكسيميت ستريت لاين، فكل واحد من التو نيورونز 1 و 2 دولت هيدخل عليهم التو انبوتس اكس 1 واكس 2، الاثنين هيخشوا على التو نيورونز. ومن هنا جت فكره الفولي كونكتد نيورال نتورك، لان هي ايه؟ في ويتس لكل نيورون، والويتس دي بتكونكت كل الانبوتس لكل النيورونز اللي في اللاير اللي بعدها، فهي فولي كونكتد. كل واحد من دول هيدينا ستريت لاين. هيبقى ناقصني انا كده بقى عندي 2 ستريت لاينز، فلو بقى في عندي اوتبوت على بره الستريت لاين الاولاني هنا كده وجوه التاني، فده معناه ان هو ايه؟ عند الدايره السوداء دي. ولو العكس، لو بره التاني وجوه لو بره الاولاني وجوه التاني فهيبقى ايه؟ الدايره السوداء التانيه. ولو جوه الاثنين هيبقى ايه؟ واحد من الدايرتين البيض اللي هو بيمثلوا ايه؟ الكلاس التاني. وبالتالي كده عملت ايه؟ كلاسيفيكيشن مظبوط. بس عشان اقدر ان انا افرق الفور كيسز اللي انا حكيت عليهم دول، فانا محتاج ثيرد نيورون او ديسيجن نيورون ان هو يفرق ما بين التو كلاس. فكده بقيت انا محتاج اولا اكتر من نيورون في اول لاير 1 و 2، وكمان محتاج لاير كمان، فبالتالي محتاج ديبث ان انا عشان افرق ما بين الاثنين. فكده بقيت عندي مالتي لاير نيورال نتورك، او بنسموها مالتي لاير بيرسبترون MLP. ده الاسم القديم شويه في الليتريتشر عن النيورال نتوركس او الديب نيورال نتوركس. الاسم الجديد اللي ممكن نسمعه في البيبرز وفي الليتريتشر هو الديب نيورال نتوركس او DNN. فMLP او DNN هم بيعبروا عن نفس الحاجه. بس واضح انه الفانكشنز اللي بنعمل لها ابروكسيميشن مش دايما بنبقى نقدر نفصلها بسنجل ديسيجن باوندري. لو حبينا نفيجوالايز الكلام ده على سبيس اكبر من السنجل ستريت لاين او التو دايمنشن، هنلاقي ايه؟ ان كل نيورون بيمثل هايبر بلين ان جنرال. كل ما نزود نيورون كل ما الهايبر بلين ده يجت مور اند مور كومبلكس، وكل ما نزود لاير الهايبر بلين دوت هيجت مور نون لينير، لانه احنا كل ما بنزود لايرز كل ما بنزود اكتيفيشن فانكشنز، والاكتيفيشن فانكشنز دي نون لينير، وبالتالي زياده النون لينياريتي دي بتدينا مور اند مور كومبلكس كيرفز. فمثلا زي الاكزامبل ده، كل نيورون بيدينا ستيب فانكشن او سيجمويد في الهايبر بلين زي ما احنا شايفين. كل واحد فيهم فيري سيمبل، ولكن تجميعتهم مع بعض بتدينا الكيرف المعقد ده. كويس؟ الكيرف المعقد ده ليه ميزه وعيب. الميزه انه ممكن يابروكسيميت فانكشنز فيري فيري كومبلكس، بس العيب بتاعه ان هو ممكن يعمل لنا اوفر فيتنج.
ليه اوفر فيتنج؟ لان هو زي ما اتكلمنا في حاله البولينوميال ممكن يحفظ كل بوينت في التريننج داتا ويابروكسيميتها ويجيب لي زيرو ايرور، بس على التست والريل كيس هيديني ايرور كبير. ده شكل النيورال نتورك، الفيري فيري ديب نيورال نتورك. بتبقى بتتعرف عن طريق حاجه اسمها انبوت لاير. الانبوت لاير دي هي الداتا الانبوت الاكس، والاكس دي مثلا لو خدنا اكزامبل زي الايمجز فهي البيكسلز بتاعت الايمج. البيكسلز دي بتبقى في التو دايمنشن، ممكن نفردها على سنجل دايمنشن، ان احنا ناخدها رو وايز او كولوم وايز ونطلع منها فيكتور طويل جدا، هو ده الاكس. وفي الاوتبوت في الاوتبوت لاير. الاوتبوت لاير دي في حاله الكلاسيفيكيشن بتبقى هي عباره عن نيورون لكل كلاس. يعني لو عندي 4 كلاسز وعايز بس اميز بينهم، يبقى عندي 4 نيورونز في الاوتبوت. واللاير الاخرانيه دي الكونكشن بتاعتها بتبقى دايما هي السوفت ماكس اللي اتكلمنا عليها. ان بتوين بيبقى في مجموعه من النيورونز ممثله بالظبط بنفس الطريقه اللي ورينا بيها السنجل نيورون. هي عباره عن سم، وكل السم دوت بيابلاي عليه اكتيفيشن فانكشن، وبالتالي الاوتبوت عند اللاير اللي قبل الاوتبوت لاير على طول بيبقى نون لينير جدا، لان هو عباره عن فانكشن اوف فانكشن اوف فانكشن، وكل واحده فيهم فيها الاكتيفيشن فانكشن بتاعها، وكل واحده فيهم نون لينير. فاحنا لغايه دلوقتي اللي اتكلمنا عليه هو ان احنا اتكلمنا على السنجل نيورون، وشفنا ده ازاي بيحاكي قدر الامكان، وان كان مش اكزاكت طبعا زي الناتشرال نيورون. وقلنا الهيومن برين او الهيومن نيورال نتورك بتبقى مكونه من نتورك اوف نيورونز وكونكتد مع بعض بسينابسز. نفس الكلام في الديب نيورال نتورك، هي نتورك اوف نيورونز وكونكتد مع بعض بويتس، فهي برضو نفس الشكل، وان كان برضو الفانكشن مش هي بالظبط.